الهلال يقترب من صفقة ساحرة. تمت، نجم الهلال يرحل إلى إسبانيا. صدمة للهلال بسبب سعود عبد الحميد. النصر يعبر الاتفاق ويصطدم بالهلال في ربع نهائي كأس الملك. يبدو أن مجلس إدارة نادي الهلال برئاسة فهد بن نافل في طريقه لحسم صفقة محلية كبرى خلال الميركاتو الشتوي القادم، والهلال يجهز لثورة كبرى في يناير 2022 بعد التراجع المحلي على الرغم من التتويج بلقب دوري أبطال آسيا. وألمح الإعلامي الرياضي حسون البقعاوي إلى تعاقد الهلال مع محمد الكويكبي جناح أيمن الفريق الأول لكرة القدم بنادي الاتفاق. ونشر البقعاوي عبر حسابه بموقع التدوينات القصيرة تويتر صورة للكويكبي بقميص نادي الاتفاق الثاني، معلقا عليه بقوله: اللون الأحمر لا يليق بك، لا يليق بك إلا اللون الذي تحبه، مع وضع قلب أزرق. ويبحث الهلال عن لاعب محلي يجيد في الجناح، حيث رصد في وقت سابق التعاقد مع عبد الرحمن غريب من الأهلي وساحر الاتحاد فهد المولد، ولكن آخر التقارير تشير إلى رفض الأهلي التخلي عن غريب مع احتمالية انتقال المولد إلى النصر في حال لم يجدد مع الاتحاد. اقترب أحد نجوم الفريق الأول لكرة القدم بنادي الهلال من الرحيل خلال الميركاتو الشتوي القادم يناير 2022، والهلال يجهز لثورة في الميركاتو الشتوي القادم، خاصة بين اللاعبين الأجانب بعد تراجع النتائج على المستوى المحلي رغم التتويج بلقب دوري أبطال آسيا. وكشف الإعلامي الرياضي بيب سيرا عن اتفاق الكولومبي غوستافو كويلار متوسط ميدان الهلال مع إدارة النادي برئاسة فهد بن نافل على الرحيل في الشتاء القادم. وكويلار انضم إلى الهلال في صيف عام 2019 قادما من صفوف الفريق الأول لكرة القدم بنادي فلامينغو البرازيلي في صفقة قدرت قيمتها بما يقرب من 7 ملايين يورو. وأوضح سييرا أن النجم الكولومبي تلقى عروضا مغرية من أوروبا أبرزها من فالنسيا الإسباني وغالاتا سراي التركي. وأشار الإعلامي الرياضي إلى أن كلوب أمريكا المكسيكي أبدى كذلك اهتماما كبيرا بالتعاقد مع كويلار. كشفت تقارير صحفية عن انتظار إدارة نادي الاتحاد لتحويل مبلغ 1.5 مليون ريال من قبل نادي الهلال. وذكرت صحيفة الرياضية أن المبلغ المنتظر من الهلال يمثل قيمة بدل التدريب التي تخص انتقال الظهير سعود عبد الحميد إلى صفوف الهلال. وأعلن الهلال عن تعاقده رسميا مع سعود عبد الحميد في صفقة انتقال حر لمدة 3 أعوام ونصف مقابل 15 مليون ريال. وينتظر إيداع المبلغ في خزينة نادي الاتحاد، حيث لا ينص تسجيل اللاعب في نظام ITMS في لجنة الاحتراف على دفع المبلغ وقت التسجيل، بل تم تحديد مدة 30 يوم من تسجيل اللاعب للنادي الجديد من أجل الدفع وفقا للمادة 51 الفقرة الأولى والثانية من لائحة الاحتراف وقت استحقاق التعويض عن بدل التدريب. تنص لائحة الاحتراف وأوضاع اللاعبين بالاتحاد السعودي لكرة القدم على منح النادي مبلغا يخص اللاعب المنتقل منذ التحاقه بفئة البراعم بعمر 12 عام إلى ما قبل سن 23، علما بأن سعود عبد الحميد يبلغ من العمر 22 عام وكان قد التحق بنادي الاتحاد في عام 2009 وتدرج في فئة الناشئين والشباب قبل الوصول للفريق الأول. طالب مجلس الشورى السعودي وزارة الرياضة بتعزيز إجراءات الرقابة المالية على الأندية الرياضية وحوكمة مصروفاتها ومديونياتها وتفعيل إجراءات المحاسبة القانونية للمتسببين بمديونياتها وفق النظام. وأعلن مجلس الشورى إصداره قرارا بشأن التقرير السنوي لوزارة الرياضة للعام المالي الحالي بعد استماع المجلس لوجهة نظر لجنة الثقافة والرياضة والسياحة المشتملة على توصياتها بشأن التقرير. وشدد المجلس على أهمية رفع مستوى جودة النقل التلفزيوني ومراجعة تشفير بث مباريات الدوري السعودي للمحترفين بما يليق ويرتقي لاسم المسابقة. كما طالب المجلس وزارة الرياضة بتحسين بيئة الأندية الرياضية لتناسب حضور ومشاركة الأسرة. وأشار المجلس إلى أهمية إسراع الوزارة في إصدار استراتيجيتها الشاملة للقطاع الرياضي، وهي توصية إضافية تقدم بها أعضاء المجلس الدكتور فهد التخيفي ولواء علي آل الشيخ تبنتها اللجنة.
وأكد الشورى السعودي على وزارة الرياضة دراسة إنشاء ملاعب وصالات رياضية بالشراكة مع القطاع الخاص بطريقة الإنشاء والتشغيل والتحويل. كما طالب المجلس وزارة الرياضة بالإسراع في إعادة تشغيل مستشفى الأمير فيصل بن فهد للطب الرياضي بالشراكة مع القطاع الخاص. لا يزال مستقبل النجم الأرجنتيني لوسيانو فيتو مع نادي الهلال غامضا، لكن بعضا من جماهير المدرج الأزرق فضل مساء الاثنين أن يبقى على حساب البرازيلي ماثيوس بيريرا. فيتو البالغ من العمر 28 عام يرتدي قميص الهلال منذ صيف 2020 قادما من سبورتينغ لشبونة البرتغالية. واستطاع فيتو خطف الأضواء من نجوم الهلال في الشوط الأول أمام رائد عندما سجل هدفا وقدم مستويات جيدة جدا. ويتقدم الهلال على الرائد بهدف نظيف في المباراة التي تجمع بينهما ضمن منافسات دوري ثمن النهائي من كأس خادم الحرمين الشريفين. وأفادت تقارير صحفية سابقة أن المدرب البرتغالي ليوناردو جارديم يفكر في التخلص من خدمة فيتو يناير القادم 2022، لكن آراء الجماهير في الساعة الأخيرة مختلفة تماما. ويرى البعض أن فيتو يقدم أداء أفضل من البرازيلي بيريرا، واستبعد الهلال بيريرا من موقعة الرائد على خلفية المشادة الساخنة التي وقع فيها مع المدرب جارديم. حقق نادي النصر فوزا صعبا على الاتفاق بهدف مقابل لا شيء مساء اليوم الثلاثاء ضمن منافسات ثمن نهائي كأس خادم الحرمين الشريفين. وبهذا الفوز حجز نادي النصر بطاقة التأهل إلى ربع نهائي الكأس، ضاربا موعدا ناريا أمام الهلال في ديربي جديد يوم 14 من فبراير القادم. وظهر النصر بمستوى سيء أمام الاتفاق على الرغم من الفوز بالمقارنة مع مباراته الماضية أمام الهلال. وفي الشوط الأول تحصل سعيد الربيعي مدافع الاتفاق على كارت أحمر بعد اعتدائه بالضرب على البرازيلي أندرسون تاليسكا صانع ألعاب النصر. واستغل النصر النقص العددي في الاتفاق حيث سجل هدف المباراة الوحيد في الدقيقة 50 من عمر المباراة بواسطة النجم الشاب خالد الغنام. ولم يشكل الفريقان أي خطورة تذكر على المرمى في الدقائق المتبقية لتنتهي المباراة بفوز العالمي بهدف نظيف. يبدو أن مجلس إدارة نادي الهلال برئاسة فهد بن نافل في طريقه لحسم صفقة محلية كبرى خلال الميركاتو الشتوي القادم. والهلال يجهز لثورة كبرى في يناير 2022 بعد التراجع المحلي على الرغم من التتويج بلقب دوري أبطال آسيا. وألمح الإعلامي الرياضي حسون البقعاوي إلى تعاقد الهلال مع محمد الكويكبي جناح أيمن الفريق الأول لكرة القدم بنادي الاتفاق. ونشر البقعاوي عبر حسابه بموقع التدوينات القصيرة تويتر صورة للكويكبي بقميص نادي الاتفاق الثاني، معلقا عليه بقوله: اللون الأحمر لا يليق بك، لا يليق بك إلا اللون الذي تحبه، مع وضع قلب أزرق. ويبحث الهلال عن لاعب محلي يجيد في الجناح، حيث رصد في وقت سابق التعاقد مع عبد الرحمن غريب من الأهلي وساحر الاتحاد فهد المولد. ولكن آخر التقارير تشير إلى رفض الأهلي التخلي عن غريب مع احتمالية انتقال المولد إلى النصر في حال لم يجدد مع الاتحاد.